2 أصحاب متهمين بارتكاب جريمة، الشرطة مسكتهم لكن الأدلة ضعيفة، وبالتالي الشرطة محتاجة الاعتراف. المحقق بيدي أوامره إن كل واحد فيهم يكون في غرفة منفصلة لمنع أي إمكانية إنهم يقدروا يتكلموا مع بعض، وبيبدأ التحقيق مع كل واحد منهم على حدة. في البداية الاتنين التزموا الصمت، فقرر المحقق يعرض على كل واحد فيهم نفس العرض. قال له كل واحد قدامك خيارين، لو أصريت على السكوت هتتسجن فترة طويلة، لكن لو اعترفت على زميلك هتخرج وتكون حر. خطورة الموقف إن كل واحد فيهم كان عارف إن لو هو وصاحبه سكتوا الشرطة مش هيكون عندها أدلة كافية لإدانتهم، وبالتالي كل واحد هياخد سنة واحدة سجن. ولو اعترف وصاحبه التزم الصمت هيكون حر تماما وصاحبه هيتسجن 10 سنين. ولو اعترفوا هما الاتنين كل واحد فيهم هيتسجن 5 سنين. دي قصة شهيرة اسمها معضلة السجينين أو The Prisoner's Dilemma، ودي فرع من نظرية مشهورة جدا اسمها نظرية الألعاب أو The Game Theory. معضلة السجينين إن كل طرف مش عارف صاحبه أو زميله هيتصرف إزاي. كل شخص هيفكر بغض النظر صاحبي هيعمل إيه، الاعتراف هو الخيار الأفضل بالنسبة لي. المشكلة الجوهرية إن كل طرف فكر بشكل فردي في مصلحته هو بس، إيه الخيار الأفضل أو الأأمن بالنسبة لي. كل طرف تعامل مع الموقف وكأنه لعبة صفرية، يحمي نفسي على حسابك أو أخسر أنا، كأنها لعبة شطرنج، لازم واحد يكسب والتاني يخسر. لكن المفارقة إن الموقف أصلا ما كانش لعبة صفرية، الطرفين كان ممكن يكسبوا نسبيا لو كان في ثقة بينهم. العائق كان الخوف وانعدام الثقة. للأسف الموقف ده بيحصل في حياتنا كل يوم، في الشارع، في الشغل، وحتى في البيت. ثقافة التفكير الفردي اللي بيؤدي لنتيجة أسوأ للجميع، في حين إن التعاون والثقة ممكن يعملوا معجزات. هتندهشوا لما تعرفوا إن في مسميات كتيرة للمحصلة النهائية اللي بتضر الجميع، واللي مصدرها الأساسي اللعبة الصفرية والنزعة الفردية، زي الرشوة، الواسطة، الخلافات العائلية، خلافات الأصدقاء، والصراعات السياسية اللي بتركز على الهيمنة والسيطرة بدلا من التعاون والمصلحة المشتركة. مبدأ الفردية واللعبة الصفرية على النقيض تماما من حديث الرسول عليه الصلاة والسلام اللي من أكتر من 1400 سنة، اللي بيقول لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. صدق رسول الله عليه الصلاة والسلام. تخيلوا لو كان الحديث ده دستور حياتنا، مجتمعاتنا كانت بقت فين دلوقتي؟